هل تشعر بتنمل غريب تحت قدميك؟ ألم بلا سبب؟ مشاكل بين أهل البيت؟ هل زادت الخلافات بعد زيارات معينة؟ هذا يشبه أعراض السحر المرشوش، يرش عند عتبات البيوت ليزرع الفراق والتعطيل. لا تخف، الماء المرقي وصورة البقرة وأذكار البيت كافية لتطفي شره بإذن الله. للمزيد من المعلومات نرجو التواصل معنا. كان معكم الشيخ الحبيب السوسي المغربي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.